هي الجزائر وعليها راني حاير. سلام. اه بكوش هذا ولا واش؟ ما تهدرش؟ بكوش. مرحبا بك، شنو نعطيك؟ اه شا بتاكل؟ اه صح، هاك. مرحبا بك. السلام عليكم. سلام، لاباس؟ حميده، كي راك داير؟ غاية. غاية. لاباس. حميدة. غاية. هيا. والله الحمد لله. كان والو حميده؟ ما كان والو، غير هذا بكوش ما يهدرش مسكين. اه مسكين. ما يهدرش واه. الله يشافيك خويا، الله يشافيك. هيا يهدر معاك، هيا يهدر معاك. تفهم شويه ولا ما تفهمش؟ ما تسمعش. حميده هذا مين جا هذا؟ والله ما انا جا كنت نستف، شتا دخل عندي قال لي اعطيني حبه قريوش، عطيته حبه قريوش. اه يساق قريوش. واه. يا حميده سيزحك هذا، ما تخليش حميده. ياك. ياك. الليله ياكل حميده على حساب شوفك شوف تاكل حبه تاع قريوش. والله يجيب الحفظ. الله يجيب الخير. هيا خويا، الله حانوت تاع خدمه، الله يعاونك خويا، رانا غاديين. ها سوا ما تقعد هنا يا حميده، قال لك نقعد هنا، هذا راه يقعد هنا حميده. شا خاصك؟ شتا خاصك خويا، شتا خاصك؟ شتاك باغي، شتاك باغي؟ ها حميده هذه قال لك المعكره حميده. هو المعكره، قول له يخلص واعل. عطيته حبه قريوش من عندي. الصوال ده زيد شا خاصك؟ صح، شاك داير فيسبوك، شاك داير فيسبوك، شوف شوف حميده شاك داير فيسبوك، عطيني فيسبوك تاعك. هذا الاول. حميده قال لي ما داير فيسبوك. واه. راه داير قدور عذاب طورنو. اوه خويا. حميده غادي يكمل. هذا هو قدور ولا؟ هذا هو حميده، هذا طورنو هذا. حميده راه اي اي اي. ما غاديش يروح لينا حميده، هذا راه يشرب لك على البيدو تاع طورنو اللي انا شفت. عطيه بيدو تاع طورنو انا واعل. نيشان. انا على الشيطان. طورنو. بيدو تاع طورنو. حميده ما غاديش يشاور منا الليله هذا. اكتورك كراه يدير عاودي حميدة. هاو بيدو كاع بيدو تاع طورنو واعل. شو عندك راه مش عارف يشري. حميده اسمعني، ها نقول لك حميده هذا شحال تحسب فيه ذا؟ هذا 40 50,000 كيلو. حميده هذا شوف حميده شكرا. عاودي هانا على الشيطان محمد. محمد هذا مسكين خدم على روحه. هذا على الشيطان. خدام على وليداته وعلى عندها تزاوج وعائله. كاع الفايده ديتها له خويا. تروح يا حميده قال خلي بان ديك. هذا كي بيدير لها هاد العلامه هذا اللي جا دار وخلا كي ندير لها. صدق عليك حميده. كي ندير لها ما عندي كاع كي ندير لها. البيدو تاع الطورنو. البيدو ردها لها من بعد. ربي يو. حميده شوف سبحان الله العظيم حميده، شوف ربي يسلط عليك غير الدراويش حميده وغير هذا هذا جونكر هذا شدير له وش معرشينا حميده هذا قالوا بالله انا نروح عند حميده، حميده ما يقولش حميده حميده. كيف ما يقولش دالي بيدو طورنو هذا. حميده واش تبغى؟ وين روح وين روح هذا؟ نسقسيك حميده. عندك 10,000 ولا 5,000 حميده؟ ثاني تنعطيك 10,000 ولا 5,000. حميده راك عارف راني بعد نردها لك حميده، كي ندخل لها غوشات نردها لك. ايا صح. هيا حميده اعطيها لي. راه جاي حميده، هيا الله يسهل حميده، تهلا في روحك.